خطة ثانية عنوانها سرعة وخفة الحركة والإبداع لا متناهي في مختلف الرياضات والفنون القتالية من الكاراتيدو والكونغ فو والفوبينام فيت فوداو واليوسيكام بيدو والأيكيدو. يستعرض لوحاتها أبناؤكم من طلبة الأكاديمية العسكرية لسرشاد والرئيس الراحل هو ريبو مديان. إن للرياضة دوراً هاماً في تنمية الانضباط لدى الفرد المقاتل، فهي تحتاج إلى تحدي وتعب وتفان لتحقيق النتائج المرجوة. ولسان حال كل طالب منهم يقول: أنا الجزائري، لا حيف يكسرني، لا سيف يسكتني، لا ضيم يلهيني عن الذود عن عريني، والدفاع عن بلدي هو موعد المواعيد وسيد المواعيد ومنتهى المواعيد. جددوا يا أبناء الأكاديمية وأعدوا لهم من قوة العزم كي تخشاكم الأمم. يا كاتب التاريخ، ها هم حماة الحما جيش على الإخلاص قد أقسم. وكونوا وحدة للشعب جامعة، فبالجماعة عقد المجد ينتظم. وشيدوا باتفاق صرح مجدكم، فبالشتات بناء المجد ينهدم. لذلك لن نعود ولن نتراجع عن قناعتنا المستمدة من ديننا أولاً، ومن مبادئ ثورتنا ثانياً، وقيم شعبنا ثالثاً. ونحفظ الوطن بهامات مرفوعة عالية شامخة مزدهرة قوية، تبني مجدها بثبات وفاء لدماء الشهداء الزاكيات. فالجزائر كانت ولا زالت وستظل فخرنا وأمانة في أعناقنا، والعلم رمز سيادتنا والإسلام ديننا. أقولها بكل اقتناع ولن أندم، أقولها بكل اقتناع ولن أندم، ستبقى الجزائر في قلوبنا والله يعلم. أحببناها بروحنا ودمنا، فهل يوجد من الجزائر أعظم؟ أقولها بكل اقتناع، أقولها بكل اقتناع، بطول وعرض وارتفاع، هذا صوتي حتى موتي، فأنا جزائري حتى النخاع.
لا اليأس ثوبي ولا الأحزان تكسرني. جرحي عنيد بلسع النار يلتئم. اشرب دموعك واجرع مرها عسلا. يغزو الشموع حريقا وهي تبتسم. والجم همومك واسرج ظهرها فرسا. وانهض وانهض كسيف إذا الأنصال تلتحم. أنتم أبناء هذا الوطن مدخرا ليوم حاجته. جيش عليه لواء النصر منعقد. عتاده العلم والوفاء والعمل. أقوياء بإيماننا. أقوياء بعزيمتنا. أقوياء بقدراتنا. أقوياء بإخلاصنا للجزائر وبوفائنا للملايين من أرواح شهدائنا الأبرار. ولهذا لن يفلح أعداء الجزائر في تحقيق غاياتهم. ها هي ابنة الجزائر. ها هي ابنة الجزائر حفيدة لالة فاطمة سومر ويمين عداي. توثق عصب الرؤيا والإصرار. يا ابنة الجزائر أرعبيهم وعلميهم كيف تقودين النصر بكل وقار. وبين يديك الحق شعار. الجزائر بحرائرها تصان. لأنت اليوم خير النساء بما جنت النجوى والأقدار. يا امرأة صارت في خارطة المجد إطار. ونور الشهدات تجلى في قلب البطلات. وسوف بالنور ساطعا تكتبن التاريخ والصفحات. فيكفي الجزائر فخرا وضوح جبن الطغاة. فكسري يا لبوة الجزائر. فكسري يا لبوة الجزائر صخرا فوق الجنات. ولا يحطمك بأس. ولا يحطمك بأس. نحن ثرنا فحياة أو ممات.